السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي متتبعين ديال الصفحة، مرحبا بكم في هاد اللايف هذا. دونك تنتمنى أنكم تكونوا بصحة جيدة و ما تنساوش باش تعمل فائدة إلا قدرتوا تبارطاجيو هاد الفيديو باش كلشي يستافد. دونك جو سي كو عندكم بزاف ديال لي كيسيون بارابور البروغرام ديال البكالوريا، بلوتو في لا ماتيير ديال ليكونومي جينيرال. سي لا ماتيير ديالي اللي تنخدم انا مع التلاميذ بيان سور. دونك معكم امين نصر الله، يعني على الصفحه الرسميه ديالي امين نصر الله اكواف. و جون بروفيت باش نشكركم على الوفاء ديالكم وعلى وعلى التتبع ديالكم ديال الصفحه بشكل مستمر. بدينا في الكونفينمون ديال داك العام والحمد لله سافونس تري بيان. الوغ دغي مع صاحبتي نجح. واخا يوسف الله ينجحكم انت وصاحبتك. سلام سهيلة مهدي. دونك استاذ زيد شويه في الصوت ديالك، انا كنت بوحدي في البيت، دونك الصوت ديالي راه قريب ليا التليفون وجهي قربته باش تسمعوني مزيان. دونك جو بونس با كي ان بروبليم. حاول دير لي زيكوتور ولا المسافه تكون ساكته واحد شويه. دونك انطلاقا من لو كادر ريفيرونسيال يعني اللي تنشر ديرنييرمون في اللي فيه البروغرام ديال لا ماتيير ديال ليكونومي جينيرال. دونك بارابور يعني لاغي دو كور بالنسبه للجي سي غادي يكون في لا بوليتيك بودجيتير. بالنسبه لاس او سي لا بارتي كي ريلاتيف لي زيشانج اكستيريور، ولكن في لي زيشانج اكستيريور ما عطاكمش لا بارتي كامله، يعني ما عندكمش لوفيرتور ديكونومي. واقفين لكم حدا لاجوستمون لينيير، سي اون تري بون شوز. ديجا لا بارتي الاولى سي اون بون كنعتبرها يعني اون بارتي اللي هي سهله في لي زيشانج اكستيريور. جينيرالمون عندكم لا كونسيبسيون تيوريك يعني لي بوليتيك ديال لي زيشانج اكستيريور، تندوي على البروتكسيونيزم لو ليبر ايشانج. عندكم لا بارتي كي ريلاتيف لا بالانس دي بايمون. عندكم لي انديكاتور دو كوميرس اكستيريور يعني بلي ديفيرون كالكول بلي راسيو ديالو. عندكم لاجوستمون لينيير. دونك جو بونس كو كتسمعوني مزيان. كيفاش غندير باش نقرا هاد الميساجات كاملين او ميم طون وانا تنهضر؟ دونك ميرسي بوكو يوسف، ميرسي، مرحبا بكم. دونك فين نركزو في ليكونومي بزاف؟ سي اون تري بون كيسيون. الوغ وئام الى جينا نشوفو الامتحان الوطني ديال ليكونومي جينيرال بالنسبه للاس او، عندكم لا بارتي اللي فيها لو مارشي، عندكم لي سيركوي ايكونوميك يعني لا بارتي اللي فيها لي زومبلوا لي ريسورس، عندكم لي زاغريغات لا كونطابيليتي ناسيونال، عندكم يعني لو كاري ماجيك، l'inflation قبل سي l'inflation chômage carré magique régulation par le marché. وعندكم les politiques économiques conjoncturelles يعني monétaire budgétaire. وعندنا les échanges extérieurs. دونك الا لاحظتوا في التقسيم اللي داروا يعني في لا ماتيير ديال ليكونومي جينيرال بارابور لا نوتاسيون، جو بونس كو 40% من لا نوت غتكون اورينتي فيغ لا بوليتيك مونيتير وبودجيتير. ميم سي كاينه واحد لا كونيكسيون ما بين لي ديفيرون شابيتر، واحد ما خصوش ينيغليجي يعني اي سؤال تحط الا هو راه سي اون شونس بور فو باش انك تنجح، لان بارفوا كيكونوا هادوك اللي تيجيبوا 9.99 انا تيبقاو فيا باسكو الا جيتي تشوف كتلقى اون كيسيون كره جاوب عليها كره نجح. دونك il faut pas négliger يعني لي كيسيون اللي تتحطوا في ليكزامان ناسيونال باسكو تقدر تكون هذيك هي لا شونس ديالك باش تنجح. دونك انا بور موا التلاميذ تنقول لهم خصكم تخدموا كلشي دو ا زد. دونك باش انكادريو ان بو هاد لو لايف وما يكونش طويل بزاف، بغيت انونسي لكم لو روتور ديال الاخ ديالي ديال صاحبي زكريا البيض، بروفيسور ديال ليكونومي لورغانيزاسيون ادمينستراتيف دي زونتربريز. دونك تا هو راه يفا كومونسي لي لايف ديالو، نخلي لكم بعد لاباج ديالو في الكومونتير. دونك جو بونس كو السيركوي ايكونوميك ضروري، بيان سور لو سيركوي ايكونوميك ضروري تبريباري. لو سيركوي ايكونوميك تحطات فيه اون كيسيون، صحيح نحل شرط شويه. لو سيركوي ايكونوميك تحطات فيه اون كيسيون فري او فو جوستيفي. قالوا لك le circuit fermé retrace les flux entre les agents économiques
وقالوا لك les ménages, les administrations publiques, les sociétés non financières, ou vrai ou faux justifié. Donc, est-ce que tu sais la différence entre le circuit économique fermé ou ouvert? Parce que, bon, c'est une simple définition, mais bien tu sais parce que tu as fait l'examen, l'année اللي فاتت حطيت vrai ou faux justifié. حنا تنعرفوا بأن un circuit économique fermé, c'est un circuit اللي تحيد لنا toute opération مع le reste du monde. Donc, au moment que قالوا لنا les ménages, les ISBL, plutôt les ménages, les administrations publiques, les sociétés financières et non financières, c'est juste parce que Medvouch n'est le reste du monde. Alors, il est bien que le reste du monde, c'est qu'on a un circuit qui est ouvert. Alors, un circuit ouvert, c'est un circuit lequel fait les flux en termes d'importation et d'exportation. Un circuit fermé fait les flux au niveau national, mais donc les imports et les exports, parce que c'est un circuit économique fermé. Donc, c'est une définition. La partie qui est le calcul des emplois et les ressources. Dans le circuit économique, comme les emplois et les ressources, l'équilibre, il y a une par agent économique, plutôt l'équilibre le marché de biens et services et l'équilibre par agent économique. Parce que l'équilibre par agent économique, on peut les comptes schématiques, les emplois, les ressources, il y a une entrée d'argent, il y a une sortie d'argent, les emplois et les ressources. L'équilibre des emplois et ressources, le marché de biens et services, où les les ressources qui sont le PIB plus les importations, ou les emplois qui sont la dépense de la consommation finale, plus la FBCF, plus la variation de stock, plus les exportations. هاد جوج قواعد مهمين خاصكم تكونوا كتعرفوهم وكنجبدوهم حنايا من الدرس ديال لو سيركوي ايكونوميك وبلو بريسيزامون سي لو سيركوي بار يعني ليكيليبر في لو مارشي دو بيان اي سيرفيس. هاد الامور خاصكم تكونوا تعرفوها باسكو جون سوي سيغ سيغتان كو بزاف اللي ما عارفينهاش باسكو كتبقاو تاخذوا عر داكشي الريزوميات اللي كاينين في الانترنت اي تو سي با سوفيزون ولكن خاصك تخدم مع البروفيسور ديالك. جون سوي سيغ سيغتان كو الا ركزتي مع الاستاذ غيخدم معكم هاد لابارتي اللي فيها ليكيليبر في كل اجون ايكونوميك تخدموا في ليكزامان ديال 2017 راتراباج فيه هاد لو سيركوي ايكونوميك بلوتو فيه ليكيليبر امبلوا ريسورس. وإلا خدمتو في 2019 ليكزامان ديالو غتلقاو في لي زاغريغات لا كونطابيليتي ناسيونال غتلقاو لو سيركوي بلوتو غتلقاو ليكيليبر في لو مارشي دو بيان اي سيرفيس. هي اللي فين عندكم القاعده ديال لي ريسورس والقاعده ديال لي زومبلوا اللي خصكم تجبدوا منها البي اي بي وتجبدوا منها لا دي سي اف. دونك فيت اتونسيون جو فوز انفيت انك تخدم لي دو زيكزامان لا بارتي ديال الراتراباج في 2017 اس او بيان سور كنقولوا جي او اس او ولا بارتي كي ريلاتيف ليكزامان ديال 2019 غادي تلقاو في لي زاغريغات لا كونطابيليتي ناسيونال سيسيون نورمال غادي تلقاو ليكزارسيس كي ريلاتيف لي زومبلوا لي ريسورس خاصك تجبد البي اي بي وتجبد دي سي اف. حنا تنعرفوا بان لي ريسورس هو البي اي بي بلس لي زامبورطاسيون دونك البي اي بي كيساوي لي ريسورس موان لي زامبورطاسيون غتجبد لي القاعده ديال البي اي بي. سي لا ميم شوز بور لا دي سي اف. On sait que les emplois qui sont la DCF plus la FBCF plus la variation de stock plus les exportations, donc la DCF اش كتساوي كتساوي les emplois moins le FBCF moins la variation de stock moins les exportations وتتجبدهم. Donc je pense que جاوبتك Mohamed. C'est par expérience le dernier examen facile que vous avez passé sur le national et le régional. Bon ça dépend كل واحد على حسب القدرات ديالو كيفاش نسمع هذا الشيء. انا الصوت ما عندي كيفاش نزيد في الصوت انا تنهضر باسكو الميكرو ماشي الفوليوم دونك ما عنديش كيفاش ندير. Consommation intermédiaire, consommation finale, variation de stock plus FBCF plus. Youssef, la consommation intermédiaire هي اللي كتدوي على لا برودكسيون. اما ملي تدوي على البي اي بي كتحيد لا كونسوماسيون انترميديير باسكو البي اي بي سي كوا؟ C'est la somme des valeurs ajoutées. وشنو هي la somme des valeurs ajoutées? C'est la production moins la consommation intermédiaire. Et le déti la consommation intermédiaire عند P غتولي P moins consommation intermédiaire. وإلا خدينا P moins consommation intermédiaire هي la somme des valeurs ajoutées. ولا somme des valeurs ajoutées راه هي البي اي بي. غتولي القاعده ديالك اللي كتبتي لي تما البي اي بي كيساوي la consommation finale nationale plus la variation stock plus FBCF plus le solde commercial en biens et services. فهمتيني شنو تنقول لك يوسف؟ سي نورمال تخافي فاطمه الزهراء لان كاين الوطني راه ماشي غير امتحان تدوزي. الوطني راه ستريس وراه une préparation psychologique ou beaucoup de choses. Il n'y a pas que l'examen, la maîtrise de la matière. La maîtrise de la matière fait partie de l'examen. Mais tu dois gérer le stress.
الا جريتي لو ستريس ديالك ان شاء الله ما غاديش تلقاي نهائيا مشكل في الاكزامان. اكزاكتومون يوسف، اكزاكتومون، تبارك الله عليك. الار ان بي دي، الار ان بي دي سي تري امبورطون هاد لاغريغا. دونك بزاف اللي تيحافظين لاغريغا ديال الار ان بي دي ولكن ما عارفينش لانتربريتاسيون ديالو ou les composants ديالو. parce que le revenu global, bon, le revenu national brut disponible قبل ما تندوي عليه خصنا ندوي على لو بي بي. علاش؟ لان لو بي بي est calculé en fonction des les trois optiques. je m'excuse. بالنسبه لو بي بي قريتو بان كاين لوبتيك برودكسيون، لوبتيك ديبونس et لوبتيك ريفوني. نركزوا على هاد لوبتيك ريفوني دي pour calculer le PIB ونعطيو le principe de le PIB. تنعرفوا بان le PIB c'est un agrégat de territorialité. اش كنعنيو بها؟ un agrégat de territorialité, c'est-à-dire que تياخد ليا la richesse qui est générée le territoire national par les agents économiques résidents. يعني résidents ceux qui résident في le territoire national فرنساوي امريكاني مغربي كيف ما كاين. il suffit juste انه يكون في التراب الوطني غندخلوه في لي زاغريغ، غندخلوه في البي بي ديال المغرب. دونك هذيك لا فالور اجوتي اللي تندوي عليها في لوبتيك برودكسيون كنقولوا لا سوم دي فالور اجوتي بلس لي زامبوني دو سوبونسيون. هذيك لا سوم دي فالور اجوتي الا شديتها وفرقتها غادي نفرقها سو فورم دو كوا؟ غادي نفرقها سو فورم دو ريفوني. لي ميناج غياخدوا ان سالير وغياخدوا ان ريفوني ميكست. عندنا لي زوطر اجون ايكونوميك غياخدوا ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون باسكو سي لا بارتي دو لا فالور اجوتي اللي تنخلصوا بها لي ديفيدوند وكنخلصوا بها لي زانتيغي ايتترا. وعندنا لي زامبوني دي سوبونسيون. شنو درنا ديك لا فالور اجوتي في لوبتيك ريفوني؟ شدينا فرقناها سو فورم دو ريفوني. تري بيان. دونك نقدروا نقولوا puisque حنا تنهضروا على لو ريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل نقدروا نقولوا سي لو بي بي اوبتيك ريفوني. ولكن علاش سو ني با اكزاكت؟ لان البي بي تياخذ لنا لو ريفوني كي جينيري سور لو تيريتوار ناسيونال، اما الار ان بي دي كياخذ لي لو ريفوني كي جينيري سور لو تيريتوار ناسيونال. وخصنا ناخذ بعين الاعتبار لي ريفوني نيت اكستيريور. شنو هما لي ريفوني نيت اكستيريور؟ يعني المداخل اللي جاو من خارج المغرب والمداخل اللي تهزوا من المغرب وتصيفطوا لخارج المغرب، يعني لي ريفوني روسو ولي ريفوني فيرسي. دونك ما يمكنش نقولوا البي بي راه هو الار ان بي دي. علاش؟ لان الار ان بي دي سي ان اغريغي اللي هو كبار من البي بي، تياخذ لي الا فوا لي ريفوني اللي كي سون جينيري بالبي بي وتياخذ لي لي ريفوني بريمير اللي كيجونا من على برا واللي كنصيفطوا حنا على برا، وكياخذ لي لي ترانسفير كورون سيتادير لي ريفوني سكوندير. الا قلنا هذا هو البي بي، الار ان بي دي راه هو هذا باسكو فيه البي بي وفيه لي revenus primaires اللي كنسميوهم ار بي ان او لي revenus de propriété net extérieure، وفيهم لي revenus secondaires لي transferts courants net extérieur. دونك الار ان بي دي هو هذا فيه à la fois les revenus primaires et secondaires qui sont générés sur le territoire national اللي كنعنيو بهم البي بي، وفيه encore الار بي ان او c'est-à-dire les revenus de propriété les revenus primaires اللي نشرحهم لكم، وفيه les transferts courants c'est-à-dire les revenus secondaires. دابا la question qui se pose، bon شنو هما les revenus primaires وشنو هما les revenus secondaires. Donc les revenus primaires, ce sont des revenus qui sont issus d'une participation des agents économiques في l'activité économique. C'est-à-dire que انت ملي كتكون ان propriétaire ديال ان كابيتال، انت باغ اكزومبل عندك واحد راس المال غادي تمشي دير واحد الاستثمار في فرنسا. هذاك الاستثمار اللي غدير في فرنسا غيدخل لك واحد لي بينيفيس. يعني انت درتي بروجي، حليتي واحد الريستورون في باريس وبدا كيدخل لك واحد الارباح. هذوك الارباح غادي تشدهم من فرنسا وغادير لهم الغاباتريمون غتدخلهم عندك انت للمغرب. هذا سي ان ريفوني primaire. علاش؟ باسكو انت tu es propriétaire ديال واحد لو كابيتال درتي به ان انفستيسمون دخل لك فلوس. يعني انت هذاك الريفوني غيدخل لك باسكو tu as participé في لاكتيفيتي ايكونوميك يعني في لو ريست دو موند. عندك واحد الدار نتايا، هذيك الدار ديالك في باريس عاوتاني وكاريها لواحد الفرنساوي كيصيفط لك واحد لو ريفوني. tu es propriétaire du capital، يعني عندك واحد كابيتال ايموبيلي، عندك واحد الدار وكتدخل لك واحد الويس، سي ان ريفوني بريمير. عندك واحد لاكسيون شاريها في واحد السهم ديال واحد الشركه في امريكان ولا في اسكتلندا ولا على الله فين شاري انت واحد السهم، سي ان انفستيسمون دو بورتفوي ويتدخل لك دي ديفيدوند. هذوك لي ديفيدوند اللي غيجوك من على برا غيدخلوك للمغرب سي دي ريفوني بريمير. الوغ سي دي ريفوني دو بروبريتي، كتكون ان بروبريتير ديال واحد الكابيتال والكابيتال كيجينيري لك واحد لي ريفوني، داك لي ريفوني تدخلهم عندك. هادو لي ريفوني بريمير. اما لي ريفوني سكوندير اللي كنسميوهم لي ترانسفير كورون سي دي ريفوني سون كونتر بارتي. انت عندك خالتك في فرنسا صيفطت لك فلوس في المغرب، ما ساهمتيش انت في الاقتصاد ديال فرنسا باش خديتي ديك الفلوس، بس سي جوست سي ان ريفوني سون كونتر بارتي صيفطوه لك من على برا دخلك للمغرب. هذاك سي ان ترانسفير كورون. باغ اكزومبل لي ترانسفير ديال لي ماروكان ريزيدون على ليترونجي. ما كاينش غير لي ترانسفير دي ماروكان ريزيدون على ليترونجي، كاين حتى لي دون. ملي كنسمعوا واحد البلاد تعاونات مع المغرب عطاتها واحد الغلاف مالي ولا سا ماجيستي شد واحد لونفلوب ديال الفلوس وصيفطوا لواحد البلاد اللي هي في لافريك ولا بو امبورت، هادوك سو سون دي ريفوني سكوندير كنصيفطوهم سون كونتر بارتي. دونك
حنا ملي تندوي على الار ان بي دي شنو تياخذ ليا لي ريفوني بريمير اي سكوندير اللي تجينيراو في المغرب يعني البي بي وتياخذ ليا لي ريفوني دو بروبريتي نت اكستيريور اللي صيفطنا حنا يعني ملي كنقولوا نت اكستيريور باسكو كاين لي ريفوني روسو لي ريفوني فيرسي لي ريفوني روسو داكشي اللي دخلنا ناقص داكشي اللي صيفطنا حنا كيعطيونا لي ريفوني دو بروبريتي net en provenance de l'extérieur. وعندنا لي revenus secondaires اللي قلت لكم بحال لي revenus sans contrepartie, les transferts des MRE, etc. Donc ce sont des revenus secondaires اللي عندهم علاقه بلو ريست دو موند. الفلوس تجاونا على برا واخا ما ضربنا عليهم لا تماره لا والو. الاغ ان بي دي جمع ليا هادشي كامل، جمع ليا لي revenus primaires et secondaires au sein du territoire وجمع ليا لي revenus de propriété net extérieur c'est-à-dire les revenus primaires اللي عندهم علاقه بلو ريست دو موند وزائد لي revenus secondaires اللي هما لي ترانسفير كورون اللي كيجيو تما من على برا. C'est pour cela que le RNBD c'est un agrégat qui est global en termes de revenus, كنسميو le revenu global des agents économiques. Donc شنو هو ال RNBD c'est PIB plus RPNE, les revenus de propriété nets en provenance de l'extérieur, plus les transferts courants nets en provenance de l'extérieur. القاعدة الأولى. القاعدة الثانية هذوك ال RPNE و TCNE يعني RPNE revenu de propriété و TCNE les revenus secondaires les transferts courants كنجمعوهم في un seul revenu كنسميوهم revenu et transfert courant net extérieur يعني RTNE جمعنا فيه à la fois le RPNE و TCNE. donc شنو هو البي شنو هو ال RNBD c'est le PIB plus RTNE. RTNE شنو هما les revenus de propriété اللي دويت عليهم زائد les transferts courants جمعناهم في un seul revenu. عندنا القاعدة الثالثة ديال ال RNBD. ال RNBD c'est le PIB plus pardon قلت هاد القاعدة نعطيكم قاعدة أخرى c'est pardon c'est le RNB plus TCNE. شنو هو ال RNB le revenu le revenu national brut. le revenu national brut مختلف على le revenu national brut disponible. شنو الفرق ما بين ال RNB وال RNBD؟ ال RNB فيه ال PIB plus RPNE فقط، أما ال RNBD فيه PIB plus RPNE plus les TCNE. donc ال RNB واخد لي شنو؟ واخد لي ال PIB زائد les revenus de propriété nette en provenance de l'extérieur يعني في غير لا بارتي ديال les revenus primaires اللي كيجيو على برا. الا بغيت ندوز ال RNBD كنشد ال RNB اللي هو ال PIB plus RPNE وكنزاد عليه les transferts courants. donc القاعده الرابعه ديال RNBD c'est DCF plus le RNB. bon parce que le revenu global une partie va être consommée يعني المداخل ديالنا اللي كاينين في المغرب une partie كنستهلكوها و une partie كتكون épargnée. c'est pour cela qu'on dit que RNBD c'est DCF la dépense de la consommation finale plus l'épargne nationale brute. donc أربعة القواعد اللي خصكم تحفظوهم ديال RNBD وأي وحدة كتقدر تكون كتحط في الإكزامان ناسيونال. donc نبدأ معكم الأول. قلنا RNBD c'est PIB plus RPNE plus TCNE ou encore RNB plus TCNE ou encore PIB plus RTNE ou encore DCF plus le NB. وبما في la lecture كنقولوا au Maroc en 2020 le revenu global des agents économiques est de X milliards de dirhams. donc pourquoi tu viens plus صافا راني لاباس عليك بخير وصافي راه سال العام. الوغ يعني مشكل هذاك اكسبليكي لو باساج سوليني راه دابا راه ميمكنش عاوتاني راه كتقولوا لي هذا المشكل هذا بون انا دورون توت ما كارير en tant que prof ديما تيكون عندي معطله من المشكل ديال اكسبليكي لو باساج سوليني باسكو pour pouvoir expliquer un passage c'est une question de compréhension. يعني انت والكاباسيتي ديالك ديال الفهم واش تتفهم تكست ولا ما تتفهموش. ما يمكنش عندك انايا اون سوليوشن باس بارتو باسكو سي با اون فورمول ولا سي با اون ميثودولوجي دو ريبونس اللي كتكون بازي سور واحد الحاجه اللي هي خصك تكون حافظها. لا، شي حاجه اللي كتقراها خاصك انت تشرحها. انا ما نقدرش نونتيسيبي لك ونقول لك شنو هي ديك لا فراز اللي كاينه في لو تكست احفظها بحال كذا وغادي تمشي تجاوب عليها. ليكسبليكاسيون ديال لو باساج كتكون يعني لا كاباسيتي ديال التلميذ واش قادر يفهم لو تكست ولا ما قادرش يفهم لو تكست. و جينيرالمون تيكونوا دي كيسيون داناليز. يعني باغ اكزومبل في لا كومبريهنسيون جو سي با تيقول لك مالغري لي زيفور اللي دارت الدوله يعني اون تيرم ديال لا بوليتيك بودجيتير ما وصلتش لا كرواسونس ايكونوميك. شرح لي هذا لو باساج.
حنا تنعرفوا باغ اكزومبل بان لي زيفور اللي تدير الدوله بلا بوليتيك بيدجيتير باش دير لا كرواسونس هما لي انسترومون ديال لا رولونس. C'est-à-dire que l'État elle a essayé par exemple d'augmenter ses dépenses وبدات كتنقص في la pression fiscale et pourtant هادشي ما طلعهاش la croissance économique. C'est-à-dire que ça que هاد les instruments ما كانوش efficaces pour atteindre l'objectif ديال la croissance. ما انا جي انتيسيبي هاد لا فراز وشرحتها بحال كذا. مي سا ديبون دو كوا سا ديبون. يعني انت واش غتقرا لي تكست غادي تفهمو، الا ما كنتيش غادي تقرا لي تكست وتفهمو راه ما تقدرش تجاوب على بزاف الاسئله. دونك انت خاصك ديفلوبي في لا كومبيتونس ديال لا كومبريونس، خاصك تقرا لي تكست وتفهمو. وباش تقرا لي تكست وتفهمو خاصك تكون ديجا دابا كتقرا لي دوكيومون لي دوكيومون اللي كاينين في جو سي با بحال ملي كتقول لي لا بوليتيك بودجيتير لا بوليتيك مونيتير، دخل انت الجورنال ايكونوميست في الانترنت ودخل كتب عارف في جوجل بوليتيك مونيتير بوليتيك بودجيتير ماروك 2020 غير يعطوك شله ديال لي تكست اللي كاينين. قرا لي انت هذوك لي تكست بعدا، قرا لي انت هذوك لي تكست وهز الديكسيونير وبدا تشرح. هز الديكسيونير وبدا تشوف لهم لي تيرم يجاوك ديفيسيل ولا شي واحد اللي كتقدر انت كتثيق فيه وعارفو كي لي كومبيتون يقرا معك داك الدوكيومون ويشرح لك. انت خاصك ديفلوبي هذيك لو باك جراوند ديالك. ما يمكنش انا واحد نجي ونقول لك ها كيفاش خاصك تقول ليكسبليكاسيون دو باساج باسكو سي اون كيسيون دو كومبريهنسيون. Alors, pourquoi tu... Je suis en train de lire wesh les formes de protectionnisme formes réelles tarifaires. Exactement Sofiane. عندنا les mesures tarifaires وعندنا les mesures bon non tarifaires. هاد les mesures tarifaires راه كاينين جوج في الدرس ديال les échanges extérieurs. عندكم les subventions وعندكم les droits de douane. Les droits de douane ou les subventions, ce sont deux mesures tarifaires اللي تديرهم الدولة يعني pour lutter contre les importations. أما les mesures non tarifaires عندنا les prohibitions, c'est-à-dire les interdictions ديال quelques types de biens تنقولهم interdit يدخلوا للمغرب. Bon, أنا كندوي على المغرب mais c'est théorique parce que ici le cours fait de la partie qui est théorique. أنا تنضرب في l'exemple المغرب باش تفهموا. ملي تنقولوا les mesures non tarifaires عندنا لي بروهيبيسيون. لي بروهيبيسيون يعني لي زانترديكسيون اللي تدير الدوله بارابور لونطري ديال واحد النوع ديال لا مارشانديز كنحرموها ما تدخلش التيريتوار ناسيونال. عندنا لي كونتينجونتومون ولا كنسميهم لي كوتا، سيتادير كنحدوا الكميه المحدده اللي خاص الشركه تدخلها ديال المنتوجات من على برا، ما عندهاش الحق تفوت واحد الكميه معينه. وكنحدوا حتى لاجوندا، سيتادير الوقت اللي يمكن لها تجيب ديك السلعه. كنقولوا باغ اكزومبل كل شركه عندها الحق تدخل 5000 ارتيكل من هذا المنتوج هذا، و لا بيريود اللي تقدر دير فيها لامبورطاسيون سي ما بين شهر 4 وشهر 7. Je suis en train de dire n'importe quoi. Alors هادو كنسمو لي كونتينجونتومون. عندنا troisième mesure non tarifaire. عندنا لو بروتيكسيونيزم ادمينستراتيف. لو بروتيكسيونيزم ادمينستراتيف كنعنيو به بان الدوله تدير واحد العراقيل اداريه بحال السيرتيفيكا سانيتير كيقول لك هذا المنتوج الا ما كانش داز من لابو ما يقدرش يدخل للمغرب لان حنا سلامه المواطن كتهمنا وحنا خص يكون معايير الجوده في المنتوج. دونك الا ما كانوش هاد لي كونديسيون المنتوج ما تيدخلش. هادو عراقيل اداريه تديرهم الدوله باش تقدر تحد بالنسبه لي زامبورطاسيون. عندنا انكور لو بروتيكسيونيزم مونيتير. هنا كنمشيو نهضروا على لا ديبريسياسيون ديال لا موني. الوغ بالنسبه للبروتيكسيونيزم مونيتير لا ديبريسياسيون ديال لا موني شكون تنعني بها تو سامبلومون يعني الدوله ملي تدير لا ديبريسيون بون ملي تدير لا ديفالواسيون باسكو نو سوم دون اون كونسيبسيون تيوريك. ملي كتهبط القيمه ديال الدرهم مقارنه مع واحد دوفيز سوبوزون تندوي على الاورو نقولوا باغ اكزومبل 1 اورو كيساوي 10 ديال الدرهم. ملي غتهبط القيمه ديال الدرهم غيولي 1 اورو كيساوي 12 درهم. اش كنعني بها؟ راه ما تدوخكمش واخا تنقلب، حيت الا كنتي انت كتشري 1 اورو ب 10 دراهم ملي غتهبط القيمه ديال الدرهم 10 دراهم ما كتبقاش كافيه باش تشري 1 اورو، خاصك تعطي بلوس دو درهم. سوبوزون كو غادي يعطيوك 12 درهم باش يلاه ناخذوا 1 اورو. هاد القضيه كنسميوها لا ديفالواسيون. يعني لا بنك سنترال تتهبط من القيمه ديال الدرهم لان هادشي عنده واحد الابعاد وعنده واحد الاهداف معينه. شنو غادي يوقع الا كان 1 اورو ولا داير 12 درهم؟ يعني الفو دوني بلوس دو درهم. الدرهم طاحت القيمه ديالو. انت واحد المنتوج كان كيدخل من فرنسا للمغرب كنتي كتشريه ب 1 اورو مغربيه سيتادير 10 ديال الدراهم. ملي غيدخل المنتوج للمغرب ما غيبقاش داير 10 دراهم لان 1 اورو ولا داير 12 درهم. الوغ هذاك المنتوج جاي من فرنسا غيبقى يدير 1 اورو. المره الاولى كنتي كتخلصوا ب 10 دراهم ولكن ملي طاحت القيمه ديال الدرهم تخلصوا ب 12 درهم. انت بالنسبه لك هذاك المنتوج اللي ولا داير 12 درهم ولا غالي عليك، انت بالنسبه لك ما غتشريهش. علاش ما غتشريش؟ لان الا كان غالي غادي يقيس لي لو بوفوار داشا ديالي. وهاد الطريقه هذه غيخلي المنتوجات الاجنبيه اللي غادي تدخل وتنخلصوها باورو تولي غاليه. وهذه طريقه
غير مباشره باش نهبطوا من لي زامبورطاسيون اللي جايين من هذيك البلاد، لان الدرهم ولا القيمه ديالو طايحه بارابور هذيك لا موني اترونجير، وحنا المنتوجات اللي يدخلوا غيوليو غاليين، والا كانوا المنتوجات غاليين الشركات ما كيبقاوش يدخلوهم. وهنايا علاش؟ لان ما غيتباعوش ليهم مقارنه مع واحد المنتوج اللي هو رخيص في البلاد. دونك هاد الطريقه تنحبسوا بها لي زامبورطاسيون وتنعتبروها باغمي يعني لي ميزور نون تاريفير اللي كنسميوها تو سامبلومون لو بروتيكسيونيزم مونيتير. عندنا لو كونتوني لوكال، تنقولوا للشركات المغربيه اللي غادي يديروا الانتاج ما تبقاوش تجيبوا لا ماتيير بروميير من على برا، غادي تاخذوا لا ماتيير بروميير من المغرب وكنرغموهم انه يستعملوا المواد الاوليه ديال المغرب. دونك وعندنا لي زاكور بيلاتيرو، الاتفاقات المزدوجه، تنقولوا بان جوج البلدان تقدروا ياخذوا قرار بيناتهم انهم يحبسوا لي زوبيراسيون ديال لي زيشانج اون تيرم دو بيان اي دو سيرفيس، وهنايا كنقسم لي نيفو ديال لي زامبورطاسيون. الوغ بور ريكابيتولي لي ميزور تاريفير قلنا كاين دي سوبفونسيون وكاين لي droits de douane, un non tarifaire, contingentement, les prohibitions, le protectionnisme administratif et le protectionnisme monétaire, et les accords bilatéraux et le contenu local. Donc, on met les mesures tarifaires et non tarifaires. Les risques, comme tu as dit, le protectionnisme, عندنا Frédéric List بالنسبة للتيوري ديال Frédéric List اللي دوالنا على لو بروتيكسيونيزم نون ديورابل، قالنا بأن البروتيكسيونيزم خاصو يكون ديروا البلاد ولكن اكور تيرم ما يكونش ديورابل. علاش؟ لان خصنا نحميو الشركات الصغرى الصناعيه اللي يلاه باقا صغيره يلاه دخلت المارشي في التراب الوطني ديالنا، يعني شركات مغربيه اللي يلاه غادي يبداو غيقولوا بسم الله ما يمكنش نحلوا لهم التيريتوار ديالنا بارابور ليترونجي، لان غيدخلوا شركات كبار وما غيقدروش يريفاليزيو معاهم، ما غتكونش عندهم تنافسيه، c'est-à-dire un manque de compétitivité. Donc, Frédéric List, il faut protéger les industries naissantes. C'est pour cela que c'est le protectionnisme momentané, c'est-à-dire qui n'est pas durable, pour protéger les industries naissantes. Une fois les industries naissantes, des industries qui sont compétitives, يعني شركات صناعية تقدروا ينافسوا الشركات الأجنبية، داك الساعة نقدروا نحيدوا le protectionnisme. Alors, l'explication de la lecture des soldes des transactions courantes. Enfin, l'explication de la lecture. Ah. ملي تيعطوك شكون هذا يونس ملي تيقول لك باغ اكزومبل قرا لي لو سولد ديال لي ريفوني بريمير، ملي تقرا لو سولد دو ريفوني بريمير وكان هذاك لو سولد دو ريفوني بريمير كان نيجاتيف، سوبوزون في ليكزومبل ديالنا غيكون كيساوي ناقص 170 مليار ديال الدرهم، شو اون تران دو دير نيمبورت كو، وقال لك دير لا ليكتور اون فونكسيون ديال ار ان بي دي. شنو غادي تقول؟ غتقول تو سامبلومون او ماروك en 2020 les revenus de propriété versés dépasse les revenus de propriété reçus de 170 milliards ديال الدرهم. باسكو هاد لي ليكتور هادو سي دي ليكتور كي سون بارابور او سولد، وعندنا لو سولد يا اما كيكون بوزيتيف يا اما كيكون نيجاتيف. الا كان ان سولد بوزيتيف كنبدا بالغوسو ديباس الفيرسي، الا كان ان سولد نيجاتيف كنقول لي revenus يعني de propriété versés dépassent les revenus de propriété reçus de X milliards de dirhams. C'est la même chose pour les transferts courants. Il a qu'un le solde de transferts courants positif. Au Maroc en 2020, les transferts courants, les revenus secondaires, il a qu'un positif reçu dépasse les transferts courants versés de X milliards de dirhams. Et il a qu'un négatif, les transferts courants versés dépassent les transferts courants reçus. C'est la même chose encore pour la lecture des RTNE, les revenus et transferts. Alors les revenus et transferts versés dépassent les revenus et transferts reçus, il est qu'un négatif, ou le revenu transfert reçu dépasse les revenus transferts versés, il est qu'un positif. Donc هادوما les éléments اللي عندك. الوغ شنو كاين هنايا؟ انا جيسي شوف راه ما نقدرش نجاوب على كل شيء، ولكن راه اللي طاحت لي عيني في شي حاجه تنجاوب عليها. واش واخا تشرح لينا لي في ديفيكسيون؟ دابا ركزي معايا مزيان الله يرحم الوالدين. بوغ لي في ديفيكسيون انا ما غاديش نطول بزاف باش ما نبقاش شادكم معايا. بوغ لي في ديفيكسيون les faits d'éviction fin داخل في la politique budgétaire et plus précisément في les effets négatifs de la politique budgétaire de relance. Très bien. Alors les effets négatifs de la politique budgétaire de relance. في la politique budgétaire de relance الدولة ملي كتطلع المصاريف ديالها وكتنقص من المداخل ديالها، سيتادير كتهبط من لا بريسيون فيسكال وكتطلع من لي ديبونس، كتطلع لي ديبونس دانفستيسمون ولا ماس سالاريال، يعني كتبقى تصرف وكتدخل غير شويه، هذاك يخلق لها واحد لو ديفيسيت بودجيتير. وبلو بريسيزامون سي لو ديفيسيت دو لو بودجي جينيرال. هذاك لو ديفيسيت دو بودجي جينيرال الدوله شنو تدير؟ خاصها تفينونسي، خاصها تجيب الفلوس لان عندها المصاريف كثير والمداخل قلال. منين غادي تجيب الفلوس؟ الدوله ملي كتبغي تجيب الفلوس كدير لي ميسيون ديال لي بون دو تريزور، يعني لي بون دو تريزور تتشدهم وتتحطهم
في لو مارشي مونيتير تقول لهم انا بغيت نبيع لي بون دو تريزور باش نقدر نتسلف من عند لي زاجون ايكونوميك اللي عندهم لا كاباسيتي وغادي نرجع لهم لي زانتيغي باغ لا سويت. الوغ هادوك لي بون دو تريزور شكون اللي كينوضوا يشريه؟ كينوضوا لي بون كينوضوا يشريو هادوك لي بون دو تريزور. ملي كينوضوا لي بون كيشريو لي بون دو تريزور يعني لا ليكيديتي ديالهم كتنقص لان الفلوس اللي عندهم شراو بهم لي بون دو تريزور. وكاين واحد لو برينسيپ يعني ملي لا ليكيديتي ديال البنك الفلوس عند البنك كتنقص اوتوماتيكمون الفلوس كيوليو قلال في لو مارشي مونيتير. الا الفلوس ولاو قلال في لو مارشي مونيتير لو تو دانتيغي اللي كيسلفوا به لي بون كيولي غالي لان الفلوس ما كايناش لو تو دانتيغي كيتزاد. يعني بغيت نسلفك غادي نسلفك واحد لو تو دانتيغي اللي هو طالع باسكو لا موني ان با ديسپونيبل. فلوس قليله الا كانت فلوس قليله الثمن ديالها كيولي طالع. دونك حنا ملي غادي يوليو فلوس قليله لان شرينا بهم لي بون دو تريزور غادي لي بنك ملي غيشريو لي بون دو تريزور غتهبط لا ليكيديتي ديالهم اوتوماتيكمون لو تو دانتيغي ديبيتور يعني باش كيسلفونا حنا لي ميناج و لي زونتربريز كيولي طالع هذاك لو تو. دونك الا طلع هذاك لو تو الشركه ملي كتبغي تجي تاخذ ان كريدي باش دير واحد الاستثمار كتلقى لو تو طالع ما كتمشيش تبقى تاخذ كريدي وهنا كتسمى لي في ديفيكسيون. علاش؟ باسكو تو سامبلومون حرمنا حيدنا الحق لي زونتربريز ولي ميناج ياخذوا كريدي باسكو لو تو دانتيغي ولا طالع اكوز دو كوا اكوز دو ليتا باسكو كان عندها ديفيسيت ومشات دارت لي ميسيون دو بون دو تريزور وهذوك لي بون دو تريزور خداوهم لي بنك. داكشي علاش لا ليكيديتي ولات ناقصه وداكشي علاش لو تو دانتيغي ولا طالع وداكشي علاش ولا عندنا لي في ديفيكسيون سيتادير كو لي بنك ما غيعطوش كريديات ماشي ما غيعطوش كريديات ولكن الناس ما غياخذوش كريديات باسكو لو تو دانتيغي ولا طالع وهذا كنسميو لي في ديفيكسيون. واخا تشرح لينا لي في ديفيكسيون شرحتو. Une question, quelles sont les principales causes du déficit commercial? Donc le déficit commercial, le déficit commercial les biens et les services parce que le déficit commercial اللي ناتج عليه ماشي les services. حنا في les services كتكون عندنا une balance qui est excédentaire. اللي عندنا مشكل عندنا ديال les biens parce que on achète كنشريو لي بيان c'est-à-dire on importe كثر من داكشي اللي تنديرو l'exportation. On importe des produits à forte valeur ajoutée et on exporte des produits à faible valeur ajoutée. حنا تنشريو من على برا تنشريو البترول تنشريو لي برودوي انرجيتيك تنشريو هذوك لي ماشين الكبار اللي تنخدموا بهم هنا في المغرب وتنصيفطوا لي برودوي ا فيبل فالور اجوتي تنصيفطوا الليمون تنصيفطوا ارغان تنصيفطوا مزيان هادشي ولكن بارابور لداكشي اللي تنشريو راه مشكل. عندنا حاجه اخرى عندنا لو فات حتى هذوك الشركات الصناعيه اللي داخلين المغرب كيصايبوا لنا الطوموبيلات راه لا ماجوريتي ديال لي ماتيير اللي كيستعملوا المطار وداكشي اللي كيجيبوه كي امبورطيو وهادشي تيخلي عندنا un déficit de la balance commerciale. C'est-à-dire que on importe des produits à forte valeur ajoutée, on exporte des produits à faible valeur ajoutée. Aussi, le déficit وما عندناش حنايا une autonomie en termes de production. حنا كنجيبوا السلعه من على برا بزاف الحوايج كنجيبوا من على برا باسكو المغرب ما قادرش يصنع داكشي كامل اللي غادي نحتاجوه في المغرب ما نقدروش نصنعوه كامل في المغرب نصوم اوبليجي باش نجيبوا السلعه من على برا وهادشي كيولي عندنا يخلق لنا ان ديفيسيت كوميرسيال. نعرف شنو ماشي كنشرحها ايمان انا تنجاوب على الاسئله ما انا تنجاوب على الاسئله درت لي سؤال تنجاوب عليه كيف سون لي برينسيبال كوز ديفيسيت كوميرسيال دويت عليها. شنو هما لي ليميت ديال لو بي بي؟ وي كاين عندكم هاد لي ليميت البي بي راه كاين في البروغرام ديال ليكزامان عندك تقدر تقول سي ان انديكاتور كي بيورمون كونتيتاتيف يعني ما تياخذش باعتبار لا كاليتي دو في ما تيانتيغريش يعني لو طرافاي دوميستيك ما تياخذ ليا لي زاكتيفيتي بوليونت يعني واخا كتلقى شركه صناعيه كتساهم ليا في خلق الثروه في المغرب ولكن راه او ميم طون تخسر لنا لونفيرونمون تخسر لنا يعني كاين اون ديغاداسيون ديال لونفيرونمون ما تياخذش ليا بعين الاعتبار لي زاكتيفيتي سوتيران يعني لانفورميل كتلقى الناس خدامين ما كيساهموش في لا فالور اجوتي ناسيونال باسكو ما كيديكلاريوش لا كونطابيلتي ديالهم خدامين في النوار كاينين بليزيور ليميت تقدر تقولهم. غادي نخلي اللايف ماشي مشكل غادي نخلي اللايف. الوغ شنو هما لي زانديس سانتيتيك اللي عندكم في البروغرام ديال البكالوريا؟ عندكم لي زانديس ديال لا بيرفورمانس بورسيير مازي مادكس مازي فلوتون مادكس فلوتون اي فوتسي 15 et فوتسي اول ليكويد وعندكم لاسبيرس و
poche وعندكم حتى l'IPC. Ce sont des indices synthétiques parce qu'ils permettent de mesurer l'évolution de plusieurs éléments en même temps. C'est يعني كيتلخص هي كيلخصوا لي الحاله ديال واحد الحاجه معينه بحال في البورصه مازيان مادكس كيلخصوا لي لا بيرفورمانس ديال لا بورصه يعني toutes les entreprises qui sont cotées en bourse. l'IPC تيلخص لي l'évolution ديال les produits alimentaires et non alimentaires etc. تقول لنا على لي شونجمون اللي داروا في لو كاد دو غيف. هنا شونجمون عندك لي كونتربارتي de la masse monétaire خصك تكون عارفهم. عندك les créances sur l'économie ou les créances sur les non-résidents ou les créances des institutions de dépôt sur l'administration centrale ou les créances sur les trésors. عندنا l'année de base 2017 وعندنا في لو تو شوماج خصك تكون كتعرف لو تو داكتيفيتي ما بقاش كيساوي لا بوبولاسيون اكتيف على لا بوبولاسيون توتال ولكن ولا كيساوي لا بوبولاسيون اكتيف على لا بوبولاسيون اون اج داكتيفيتي فوا 100. هادشي اللي كاين. واش لي تيوري خصنا نحفظوهم؟ بيان سور خصكم تحفظوهم ياسين في لي زيشونج اكستيريور. تيقول لك باغ اكزومبل لا تيوري دو لافونتاج ابسولو واش ديال ادم سميث واش ديال دافيد ريكاردو واش ديال كينز. حنا عندنا في لي تيوري ديال لي زيشونج اكستيريور كاينين ثلاثه اللي عندكم ادم سميث وعندكم دافيد ريكاردو وعندكم فريديريك ليست. ادم سميث عندكم لا تيوري دو لافونتاج ابسولو عندكم ادم سميث لا تيوري دو لافونتاج كومباراتيف وفريديريك ليست عندكم لو بروتيكسيونيزم نون دورابل اللي كنسميو لو بروتيكسيونيزم مومونتاني. هادشي اللي عندكم ثلاثه. صافي ما بقى شي سؤال اخر ديكونيكتاو. يلا تنشكركم على التتبع ديالكم ومرحبا بكم في يعني في هذا اللايف هذا وانا تنشكركم على الحسن ديال البارطاج ديالكم وديال يعني وديال l'interaction ديالكم في لا باج. ça fait vraiment plaisir parce que à chaque fois je vois que la page est en pleine croissance. Donc c'est une très bonne chose, ça montre que la page عجبكم en termes de contenu, en termes de divertissement parce qu'il n'y a pas que le qرايه. Donc c'est un peu transversal. فهمتي شي حاجه من هنا وشي حاجه من هنا وشي حاجه من هنا وشي حاجه من هنا. بغيت نقول لكم il faut continuer le travail, il faut aller jusqu'au bout. هاد لا بيريود اللي بقات لكم c'est une période qui est décisive يعني في le cursus ديال القرايه ديالكم. il faut pas lâcher, il faut se motiver. خاصكم تاكلوا مزيان ترتاحوا مزيان دوروا بكم الناس اللي تيقولوا افكار ايجابيه لان هذا الوقت ماشي الوقت ديال قتلوا راسك علاش ما بديتيش من الاول علاش ما بديتيش من الاخر. ça c'est du grand n'importe quoi. Tout ce qu'il faut faire maintenant c'est qu'il faut rester focus sur la préparation. Essayez de ne pas négliger les matières littéraires falsafa et anglais. Essayez de faire le boost في l'économie générale parce que c'est coefficient 6, l'organisation des entreprises, la comptabilité, sans oublier la bête noire des élèves de l'économie, c'est maths. Je sais que il va se دراسكم في المات راه غادي تجيبوا فيه مزيان. هادشي اللي غادي نقول لكم والله يوفقكم. وانا ماشي لو dernier live. Je vous assure que je vais vous faire d'autres lives en parallèle. يعني c'est question de temps et ça هادشي اللي كاين. كيفاش داك لو طو داك قلنا لكم لو طو داكتيفيتي. لي انسترومون خصكم تجبدوهم من لو دوكيومون غادي ندوي عليهم في اللايف الجاي. غندوي لكم على لي انسترومون ديال لا بوليتيك مونيتير وديال لا بوليتيك بودجيتير. شوف ليكونومي سي كيسيون دو ميتريز. يعني خاص الواحد ما عرفتش انا ليكونومي تنعبت افيك تو الريسبكت جو دو ما تنعتبرهاش حفاظه. تنعتبرها واحد الماده اللي خاصك تعيش معها. انا بعدا بيرسونيلمون تنعتبرها ماده سهله. علاش كنعتبرها سهله؟ لان شي حاجه اللي اكثر من الحفاظه، شي حاجه اللي هي فهمه، شي حاجه اللي هي منطق، شي حاجه اللي هي حيه. دونك ما الا بغيتي كتحفظ غتولي ستيريل يعني ما ولي كيسيون كيتبدلوا المنهجيه. بون لا ميثود ديال اللي كتحط بها لا كيسيون تتبغي بزاف ديال لا ريفليكسيون، تتبغي بزاف ديال لا ميتريز. دونك مع الوقت الانسان مع الوقت كيقدر يوصل لواحد النيفو ديال لا ميتريز باسكو اشاك فوا يعني الانسان تيشوف دي زيكسبرسيون ولكن تيتحطوا اوترومون. مي ليسونسيال تيبقى هو l'argumentation, l'analyse, la critique, la compréhension, la dissertation, كاع دوك les éléments essentiels في la compréhension. وهادشي اللي كاين. يلا الله يعاونكم à très bientôt. عندي في لاشين ديالي في يوتيوب راه كاع هادشي اللي كاين راه ديجا حاطو في يوتيوب. راه عندي يوتيوب راه فيه كاع لي فيديو اللي تنشرح فيهم ليكونومي. يلا بون كوراج. à très bientôt.